قضايا الشباب. قضايا الشباب برنامج يعنى بقضايا الشباب ويفتح نافذة لهم لإبداء آرائهم حول قضاياهم المختلفة. وعشان الحكومة دي ذاتها كلها أساس وتكون لها حركة، تفترض الدماء بتاعت الشباب تكون كبيرة شديد في الحكومة. مما قمنا من الاستغلال بالمجالس التشريعية والبرلمان دي قاعد تمشي للناس الكبار وبينتجوا لنا في نفس الشيء القديم. يعني ابدا يا أخي خلاص انتوا ادوا الشباب دي الفرصة. أهلا ومرحبا بكم مستمعي راديو دبنجة الأعزاء في حلقة جديدة من برنامج قضايا الشباب. ويسعدنا خلال اللقاء أن يكون معنا كل من محمد أحمد القيادي في لجان المقاومة بولاية شمال كردفان، وباسط أحمد الطاهر القيادي في لجان المقاومة بولاية جنوب دارفور، ودكتور صلاح الدومة أستاذ العلوم السياسية للحديث حول تشكيل المجلس التشريعي لحكومة الفترة الانتقالية. في البداية أعزائي المستمعين هنبدأ حلقتنا مع السيد محمد أحمد. أهلا ومرحبا بك في راديو دبنجة. محمد، يعني ماذا يجري بخصوص تشكيل المجلس التشريعي؟ أهلا وسهلا أستاذ أمين، مرحبا براديو دبنجة وكل مستمعين راديو دبنجة. لسان حال كل الثوار والثوريين في البلاد. في الحقيقة الحاجز بالنسبة لكل هو الثورة الحية ولكل الناس الحاجين على استقرار الفترة الانتقالية هو المجلس التشريعي، كل مطالبنا من توضيح الوثيقة الدستورية والوثيقة السياسية. الناس كانت بتنادي لمجلس تشريعي انتقالي والثورة الحية لضمان انه يكون هو الرقيب على مكتسبات الثورة وشعارات الثورة الرئيسية، ويضمن لنا على استقرار الفترة الانتقالية ويوصلنا لعملية التحول الديمقراطي حقيقي. لكن للأسف تأخير المجلس التشريعي الانتقالي جاء نتاج لعدم الإرادة من قبل المكونات السياسية أو القوى السياسية، نقول على زائد المكون العسكري، المزايدات والاستقطاب الحاد، وعطل الحاجة دي. وما زلنا متمسكين بمطلبنا إنه المجلس التشريعي يكون من قوى الثورة الحية، يكون مجلس ثوري، ما يجي المجلس المشوه بالمحاصصة الحزبية وغيره. لأنه اكتشفنا في الفترة اللي فاتت ما في مشاركة للشباب في كل مستويات الحكم، ما في مشاركة لجان المقاومة، تم تجاوزهم بصورة واضحة من القوى السياسية. والحاجة دي في حق الثورة وفي حق الشهداء وفي حق السواد حاجة زينة من قبل القوى السياسية واضحة، يتم إشراك الشباب فيه بصورة واضحة عشان ذاته يكون في عملية بتاعت مشاركة سياسية للشباب، يدمجوا في العملية المدنية، تدريبهم لحكم البلد في المستقبل القريب إن شاء الله. نعم، يعني هل استفدتم من الأخطاء السابقة كقوة ثورية خلال الفترة اللي فاتت؟ يعني شهدنا إنه تشكيل الحكومات اللي شكلت المرة الثالثة، ففي كل مرة يعني يكون في بعض الأخطاء المصاحبة. يعني هل هتستفيدوا من التجارب دي إنه تضغطوا في الاتجاه الصحيح إنه تشكلوا مجلس تشريعي على الأقل يعني يكون مرضي للشعب السوداني اللي بتنادي بالتحول الديمقراطي الحقيقي؟ طيب، للأسف الحكومات الثلاثة اللي تشكلوا فاتت ما فيهم مشاركة للشباب ولا لقوى الثورة الحية أو لجان المقاومة بأي مستوى من المستويات. ده بيدل على إنه الحرية والتغيير ما حريصة إنها تكون شاملة لكل قوى الثورة، وما حريصة إنها تشارك كل قوى الثورة في أي مستوى من المستويات، حتى على مستوى المشاركة السياسية في صناعة الخط السياسي والقرار السياسي ما قاعدين يشاركوا الشباب وما قاعدين يشاركوا لجان المقاومة. نفس التقليدية العقلية القديمة هي قاعدة تسير البلد بمنطلق حزبي ضيق. ده في ما يلي الحكومات، ما يلي المجلس التشريعي نحن راينا واضح ثبتناه في كل المستويات بتاعت لجان المقاومة والقوى الشبابية انه يبقى مجلس ثوري بمشاركة ان ما كانت كلية تكون اكبر للشباب، لكن هو الحرية والتغيير المجلس المركزي ماشي في نفس الخط القوم به الحكومة بمحاصصات ضيقة جدا، والخطأ من الوثيقة الدستورية، لأن الوثيقة الدستورية حددت عدد للمجلس التشريعي وحددت نسب. النسبة بتاعت الحرية والتغيير كانت في الأقل، يعني الحرية والتغيير عندها عدد بتاع مقاعد مخصصة لها، المقاعد المخصصة للحرية والتغيير قسمت على الولايات بأرقام ضئيلة جدا. يعني نموذج أنا بتكلم عن شمال كردفان، شمال كردفان كل المجلس التشريعي القومي مدينها فيه 5 مقاعد، ال5 مقاعد لجان المقاومة والثورة الحية كلها عندها فيه مقعد واحد، مع الأخذ في الاعتبار إن شمال كردفان تعداد السكاني الليلة 4 مليون و800 بيمثل هو الثورة الحية بمقعد واحد في وسط 4 مليون ديل، فحاجة بتكون ما منطقية ولا مقبولة.
ده الخطا. والان المجلس المركزي للحريه والتغيير داير يمشي بنفس الخط، ودي الرفض من قوى الثوره. لجان المقاومه في شمال كردفان كلها رفضت انه المقعد ده نحن ما حنمثل فيه وما حنكون جزء من المجلس التشريعي الانتقالي بصوته دي. نعم، برضو يعني يمكن رشح بعض المعلومات بأنه الشق العسكري يعني رشح ناس إنهم حيكونوا في المجلس التشريعي من المؤتمر الوطني. أنتوا رأيكم شنو في الحتة دي مثلا إذا حصلت؟ الوثيقه الدستوريه واضحه، اي زول كان جزء من النظام البائد في اي مستوى من مستوياته ما يحق له يشارك اي مستوى من مستويات الحكم في الفتره الانتقاليه. الكلام ده الوثيقه الدستوريه وخطوها العساكر ذاتهم، المجلس العسكري، اللجنه الامنيه بتاعت نظام البشير، ووقعوا عليها واعلان حريه التغيير وبقت ملزمه. فنحن ما بنجامل في اي زول شارك او كان متقرب من النظام البائد، ورشح لنا ونحن عندنا الداتا وشغالين علينا مضبوطه. زي ما قلت لك الوثيقه الدستوريه حددت عدد المجلس التشريعي وقسمت المقاعد، في نسبه ادوها للمجلس العسكري وفي نسبه ادوها للغير موقعين على ميثاق الحريه والتغيير، ودي بتجيب لنا الفواقد النظام البائد وفواقد الانغاز، يعني الادارات الاهليه والطرق الصوفيه وغير. ونحن حنرفض ده بشده، ورسالتنا دي من كم يوم نحن بدينا انه يا اخي اي زول كان جزء من النظام البائد نحن ما عنده اي محل يكون جزء من حكومه الثوره باي مستوى من المستويات، ويندعى الداعي للتصعيد عشان نقدر نحافظ على مكتسبات الثوره، وعشان نقدر نجيب حق اخواننا الشهداء اللي نحن ما عارفين وين. لكن انتوا يعني كلجان مقاومة أو قوة ثورية بتتكلموا والشق العسكري قاعد تكون عندها قوة أكبر وقاعد تنفذ سياساتها، يعني زي ما شفنا في كل ما يكون في خلافات الشق المدني قاعد يرضخ للشق العسكري، يعني حتلجأوا لشنو يعني؟ نحن عندنا شارع، الشق العسكري عنده الآلة الأمنية وعنده الآلة السياسية، وزي ما قلت ما قاعد يكون نحن عندنا مشاركة في القرار والخط السياسي، لكن نحن عندنا الشارع. نحن الآن الناس ماسكة رغم المتاريس المخطوطة والضائقة المعيشية المارة بها البلاد وغيره، لكن إن دعا الداعي الناس إنها تنزل الشارع من جديد بتنزل، لأن الثورة محتاجة تصحيح. الثورة الآن انحرفت. العساكر هم شركاء غير أصيلين في الثورة، شركاء غير أصيلين في الحكومة الموجودة الآن، لكن بعض القوى السياسية صنعت من العساكر شركاء رئيسيين وبقت القوى السياسية المدنية شريك غير أصيل، وده الخطأ اللي وقع فيه الوثيقة الدستورية. لكن ده نحن ما بيمنعنا من إنه ننادي ونطالب بإنه تتحقق كل المطالب بتاعت الثورة، كل حاجات الثورة بكل الآليات المتاحة. نعم. إذا في رسالة عايز توجهها بالنسبة للشباب وقوى الثورة بشكل عام بتقول لهم شنو؟ أنا لمرة ثانية شاكر لراديو دبنجة الملاذ اللي احنا بنقدر نتنفذ فيه من قبضة تحت النظام السابق، وعبركم بناشد كل شباب السودان خلونا نحط ايدينا فوق بعض، نتوحد، نحافظ على ثورتنا، نعبر بثورتنا لبر الامان. الثورة لما بدت كل العالم انبهر بثورة الشباب السوداني، والثورة دي ثورة الشباب، ونحن متضررين من النظام السابق ومن النظام الحالي. الناس ترفع من مستوى الوعي بتاعها عشان نقدر نأسس للمستقبل بتاع السودان اللي بنحلم به والسودان اللي بيشبهنا كلنا. فده عشان يبقى محتاج مننا ندير حلقات بتاعت نقاش على مستويات عالية، يكون في وعي عالي جدا بأننا نحن دارين شنو، نبدأ نشتغل نتجاوز فيه كل القوى السياسية وكل المكونات القاعدة، نشتغل على التغيير المجتمعي، نبدا من حلتنا وحله اي زول بيسمعني في اللحظه دي، نبدا نشتغل على السلام المجتمعي، نشتغل على رضا النسيج الاجتماعي. وده القوى السياسيه كثير منها ما حريص عليه، مو حريص يحصل وعي ولا مو حريص انه يحصل تغيير مجتمعي ولا حريص انه يحصل سلام مجتمعي. لكن خلونا نحن كشباب كاولاد بلد نشتغل على الحاجه دي ونحرق كل المكونات القاعده، اذا كانت قوى سياسيه ولا حريه وتغيير ولا شركاء سلام ولا مجلس عسكري ولا لجنه امنيه للنظام البايد، كلهم خلونا نحرجهم بوعينا وبإصرارنا على إن البلد دي تستقر وتمشي لقدام. شكرا لك محمد، ومنها ننتقل إلى السيد باسط أحمد الطاهر. أهلا ومرحبا بك في راديو دبنجة. كلامك شنو بخصوص تشكيل المجلس التشريعي؟ شكرا لك. نحن طبعا في لجان مقاومة رؤيتنا في المشاركة أول حاجة المجلس التشريعي، أول حاجة النسب المادينة لك لجان مقاومة، يعني النسبة مدينا بكل ولاية مثلا واحد، وولاية الخرطوم مدينا 14 مقعد تقريبا. في إجحاف في العدالة بين الولايات وبين زي ما بقولوا المركز والهامش. دي النقطة الأولى، يعني من المفترض يكون العدد بالتساوي والتمثيل يكون لكل ولايات السودان بالتساوي.
الحاجة الثانية نحن في ولاية جنوب دارفور برضو شغلنا السكاني أكتر برضو، يعني ما بنقل عن ولاية الخرطوم. فإذا كان ولاية الخرطوم عندها 14 ما ممكن يساوونه بكل الولايات الثانية مثلا. الحاجة الثانية بالنسبة للتمثيل، صراحة التمثيل هو حاليا تمثيل يعني فيه زي ما بقولوا محافظات حزبية أكثر من إنه هو تمثيل بتاع لجان مقاومة. يعني فمثلا في ولاية جنوب دارفور الاختيار يتخطى لجان المقاومة. الشخص المختار للتمثيل ولاية جنوب دارفور في المجلس التشريعي ما عنده علاقة بلجان المقاومة، هو ممثل لواحد من الأحزاب. والحاجة الثانية هو من جسم يعتبر إنه جسم طوعي أو جسم اسمه يعني جسم في منظمات المجتمع المدني. فالاختيار ما تم بطريقة صحيحة. إن المفترض يعني يتم الاختيار من شخص من داخل لجان المقاومة وممثل للجان على حسب الاختيار وبطريقة ديمقراطية وبطريقة تحقق العدالة لكل الولاية، وكل الولاية أو كل لجان المقاومة في ولاية جنوب دارفور يكونوا مشاركين فيه. بنفس الطريقة دي يعني كل الولايات برضو عندها مشاكل في اختيار، لأنه الحرية والتغيير يعني شغالة في إنه والمجلس التشريعي يتم بطريقة محاصصات حزبية. تمثيل الحالي حقيقة ما تمثيل حقيقي للجان المقاومة. طيب انتوا يعني كشباب ولجان مقاومة ما لقيتوا نفسكم في التشكيل الوزاري وفي التشكيلات السابقة، وفضل لكم المجلس التشريعي، بس إذا انتوا ما لقيتوا تمثيل يتناسب مع حجم التضحيات اللي انتوا قدمتوه في الثورة من الشباب والكنداكات، طيب الحاجة دي بتتعالج كيف والحاجة دي بتمثل شنو بالنسبة لكم؟ والله يا أخي نحن عايزين إنه يكون في تمثيل حقيقي للجان المقاومة بقدر التضحيات اللي قدمتها في الثورة دي زي ما قدموه الشباب في الثورة. ومن المفترض يعني هم يكونوا أكثر تمثيلا في الحكومة الانتقالية وفي الثورة، ويكونوا يعني هم حارسين للثورة دي زي ما هم جابوها. المفترض هم يكونوا أكثر تمثيلا، ولأنه هم الأحرص من كل القوى الثورية الموجودة. فأنا بتمنى إنه يكون في تمثيل حقيقي للجان المقاومة بدون محافظات وبدون تدخل من يعني الأحزاب ومن القوى الثورية الثانية. طيب بيطرف في أي مخاطر في تشكيل اللي هو تشكيل المجلس التشريعي، انتوا بتطرف في أي إرهاصات لمخاطر ممكن بعدين يدخلكم في صدام وحاجات مثلا انتوا بترفضوه؟ والله أنا في رأيي الشخصي إنه يعني لو أعلنوا المجلس التشريعي بالشكل الهسي الحالي الماشي هيخشوا في صدامات كثيرة مع لجان المقاومة في ولاية السودان. ولحد الآن ما قادرين يعلنوا المجلس التشريعي لأنه في يعني حاجات كثيرة تمت بطريقة ما صحيحة. ونحن قبل أسبوع تقريبا قعدنا مع طه عثمان في موضوع التمثيل بتاع المجلس التشريعي وتم بطريقة ما صح، ورفعنا مذكرة للمجلس المركزي للحرية والتغيير. فبنفس القدر برضه في كل ولايات السودان احنا عندنا معاهم اتصال برضه بيشوفوا انه الطريقة الماشية ما صح وممكن تؤدي لانشقاق وانشقاقات كثيرة بين الأجسام الثورية الموجودة أو المكونات الحكومة أو الدعم والمساعدة للحكومة الانتقالية. لجان المقاومة هي من أهم الأجسام الموجودة في الحكومة، هي اللي بتحمي الثورة، هي اللي بتحرك الثورة، وهي اللي قامت بالثورة. فعشان كده أنا بتمنى إنه يعني يكون في الإعادة للنظر في موضوع الاختيار ويتم بطريقة صحيحة وبطريقة ديمقراطية، ويكون فيها زي ما شعارات الثورة الحرية والسلام والعدالة. العدالة دي ما موجودة في حاليا في اختيار، لازم يحقق شعارات الثورة منها العدالة. العدالة دي لازم يكون في يعني اختيار بطريقة صحيحة وبطريقة ديمقراطية وتمثيل حقيقي لكل ولايات السودان. طيب إذا برز في التشكيل يعني ناس منتمين للنظام البائد ودخلوا بطريقة ما، موقفكم شنو حتكون؟ والله يعني احنا نطلع الشارع طبعا، ما عندنا حاجة يعني حل غير الشارع. يعني إذا كان احنا
بنجيب طلعنا الثورة دي ضد النظام القائد وهو تاني يجي نفس النظام فنفس الممثلين للنظام فيكون يعني ما عملنا حاجة في الثورة دي. عشان كده لازم يعني بنحرص إنه يتم الاختيار بطريقة صحيحة ويتم فحص كل شخص ما يكون ممثل في الحكومة السابقة ونكون حريصين على ثورتنا حتى تنتهي الفترة الانتقالية بسلام وننتقل لحكومة ديمقراطية إن شاء الله. طيب في التمثيل زي ما أنت ذكرت إنه في النسب غير عادلة وفقا لرؤيتكم إنه التمثيل ضعيف بالنسبة للجان المقاومة، هل في النسب الضعيفة دي زي ما أنت قلت مثلوا فيها الجانب بتاعة المرأة بشكل كويس؟ طيب هو من المهم إنه يكون في تمثيل للمرأة بطريقة صح. يعني أهم شيء إنه يكون في تمثيل. النسبة لو ما كانت 50% لازم يكون 40% أقل شيء من تمثيل المرأة في المجلس، لأنه هي العضو الأساسي أو العضو الرئيسي في الثورة السودانية، وأغلب الخارجين في الثورة دي هم الكنداكات. لازم نديهم حقهم كامل، حقهم لازم يكون كامل بدون أي نقصان. نديهم حقهم في تمثيلهم في المجلس التشريعي، ولازم نحافظ على حقوق المرأة في تمثيل في المجلس التشريعي. يعني ما ممكن احنا مثلا يكون المجلس فيه أكثر من 300 شخص وتمثيل المرأة 10 أو 15. لازم يكون تمثيل المرأة 40%. زي ما قلت إنه المرأة هي لها الدور الأكبر في الثورة السودانية، ثورة ديسمبر المجيدة. شكرا لك الطاهر. أعزائي المستمعين، فاصل قصير ونواصل. كتابة عن حبوبة تمسح من حنين أكوابا، والقمرية تصدح تستريح دبابة، والقطر الجبال يمشي ويشق الغابة، البالي ما يفتح للقلوب أبوابا، والنهار ضيق وكيكي والربابة. البلد الحنين قدرت أهلا بكم مجددا أعزائي المستمعين في حلقتنا اليوم من قضايا الشباب، والآن معنا دكتور صلاح الدومة أستاذ العلوم السياسية. أهلا ومرحبا بك في راديو دبنجة. دكتور الدومة، إلى ماذا تعزي تأخير تشكيل المجلس التشريعي للحكومة الانتقالية؟ والله التأخير كل البرامج وليس المجلس التشريعي فقط، وتعطيل دولة بالعمل بعود طبعا للدولة العميقة. والدولة العميقة هي موجودة، الناس المعروفين موجودين في الوظائف ولم يتم إقالتهم، وفي آخرين مندسين ومخترقين الحاضنة السياسية للحكومة القائمة الآن. حتى المندسين والمخترقين ليل يعني في جزء منهم يعني منذ فترة طويلة، وفي نوع منهم ثوري أصلا ولكن تم تدجينه ويعني إجباره أنه يقوم بأدوار قذرة لصالح الحزب الحاكم، حزب المؤتمر الوطني وجهاز الأمن والأمن الشعبي. يعني الأمر معقد ليس ببساطة، يعني ما
ما هو بسيط، يعني أمر معقد شديد جدا، لكن الخيانة في كل الثورات هي موجودة، وليست هذه الثورة السودانية فقط. ولكن الخيانة تؤخر النصر، ولكن لا تمنع النصر بأي حال من الأحوال. يعني ممكن يعيقوا، ممكن، لكن بعد حين الناس بيبدأ يكتشفوا شيئا فشيئا ويتقدموا إلى الأمام إلى أن يعني يحدث ما يحدث. وكله يعني فترة بيكون في أشياء إيجابية لصالح الثورة والثوار، وضربات موجعة للدولة العميقة ولجهاز الأمن الكبير وجهاز الأمن الشعبي. يمكن توقيع اتفاقية جوبا في حد ذاتها يعني ضربة لهذا الجسم الكبير اللي هي الدولة العميقة بما في داخل بطنها من جهاز الأمن الكبير وجهاز الأمن الشعبي وكتائب الظل وبقية الأسماء الخبيثة. هذه واحدة. النقطة الثانية يعني حتى تشكيل الحكومة نفسها كانت ضربة قاصمة، أي لأن الحكومة وأداء القسم ثم أتى موضوع تعويم الجنيه برضه دي ضربة قاصمة. ده على المستوى الداخلي. على المستوى الخارجي مثل يعني رفع اسم السودان من قائمة الدول الغاية للإرهاب، إعادة السيادة للسودان، إنتاج قانون دعم الديمقراطية في الولايات المتحدة الأمريكية، الوقوف الإيجابي من الاتحاد الأوروبي وبقية دول العالم، حتى دول الخليج يعني على الأقل اللي كانت واقفة مع الدولة العميقة بقت يعني عندها درجة من العقلانية والموضوعية، ما عادت تقف بصورة صارخة كما كان يعني قبل تشكيل الحكومة حمدوك الأولى. ولذلك يعني الناس تطمئن، نعم هيكون في تأخير ولكن الناس سوف تصل، ولا بد من صنعاء وإن طال السفر وتحنى العود وانقعر. تصورك شنو للمجلس التشريعي الذي يمكن أن يحقق التحول الديمقراطي الحقيقي في السودان؟ المجلس التشريعي يعني هو برضو هيتم تشكيله، هيتم اختراق لا ريب في ذلك. هيكون بعض النواب ومن الآن ظهر يعني مثلا زي توم هجو ظهر يعني ميله لتنفيذ أجندة الدولة العميقة بصورة واضحة وجلية يعني. بعدين بعض المنادين بالصلح والعفو، عليك أن تتخيل واحد قتل ابنه أو أحد أفراد أسرته وهو لم يجد الجثة حتى الآن، ولم يعرف من الذي قتل ابنه، وبعد يطلب منه أنه يعفو. يعني هذا كلام منطق معوج. فأن نتوقع في السلطة التشريعية مثل هذه المخلوقات التي تنادي بأفكار شاذة وغريبة، لكن أغلبية سوف تحسم هذه الخطرفات في داخل السلطة التشريعية وتسير بهذه السلطة الثالثة المهمة جدا إلى الأمام، بل وبكل الحكومة بسلطاتها الثلاثة إلى الأمام. مرة أخرى نكرر ونقول الخيانة لا تمنع النصر ولكن تؤخر النصر. طيب المطلوبات اللازمة لتلافي هذا الخلل شنو؟ والله المطلوب رقم واحد هو الوعي السياسي، وهذا تشكل وبصورة قوية جدا يعني حتى عند عامة الشعب، بل حتى الشباب الثورة الصغار الذين فجروا الثورة من الطلاب والكنداكات، يعني عندهم وعي سياسي أكبر من عمرهم بكثير جدا يعني. وثانيا برضو القيادات. وثالثا يعني في حكومة الثورة في إشراقات رغم الظلام الكبير، لكن في إشراقات. يعني الأداء بتاع السيد عبد الله حمدوك دي إشراقة كبيرة جدا. أداء لجنة تفكيك نظام 30 من يوليو وعلى رأسهم صلاح مناع ووجي صالح، الجبهة الثورية كلها بصفة عامة وعلى رأسهم يعني دكتور جبريل إبراهيم، ولكن أدى أداء يعني بامتياز، يعني كان أذهل الجميع. يعني كل الناس كانوا متوقعين أيوة نعم هيأدي أداء جيد، لكن أدى أداء يعني بالغ، يعني أرفع مما كان متوقع بكثير جدا جدا. وهو صنع شعبية، يعني هو عنده شعبية نعم قديمة، لكن راكم على هذه الشعبية شعبيات كبيرة جدا جدا، وعليه أنه يحافظ عليها يعني وبل يزيد. هو لا يحتاج إلى ذلك، هو أستاذ اقتصاد ومتمرس في السياسة، بيتصف بالحكمة، ويعني برضو أفضل بكثير من الناس اللي أتوا من الدول المهجر من الأحراش. ولذلك يعني بحس بمشاكل الإنسان المواطن البسيط، خاصة وأنه 90% من السودانيين مواطنين بسيطين
يعني الظروف الاقتصادية سيئة، عايزين تحسن في الظروف الاقتصادية، وإن كان الناس بيطمحوا إلى أكبر من ذلك بكثير بانطلاق الدولة إلى الآفاق البعيدة. من حيث التشكيل الفئوي للمجلس التشريعي مثل الشباب والمرأة، يعني رأينا في التشكيل الوزاري السابق بعض الانتقادات المتمثلة في ضعف تمثيل المرأة والشباب. هل نتوقع تكرار ذلك أيضا في تشكيل المجلس التشريعي؟ يعني أنا أقول أن مثلا حكومة حمدوكة الثانية كانت أفضل من حكومة حمدوكة الأولى، والحكومة الثالثة الأخيرة بعد الثورة، بعد دخول الجبهة الثورية، كانت أفضل بكثير برضو من الحكومة الثانية. ولذلك أنا أتوقع أن الناس يكونوا يتعظوا من الأخطاء تم ارتكابها في الحكومتين الأولى والثانية، وحتى إذا في أخطاء بسيطة في الحكومة الثالثة يكون الاستفادة من هذه الأخطاء، وتكون السلطة التشريعية بمثابة الحكومة الرابعة إنجاز التعبير لسلطة هذا فيها الأخطاء اللي وردت في الحكومة الأولى والثانية والثالثة، ويكون هي بهذا الامتياز. أما بالنسبة للمرأة، يعني الناس يعني ليس بالضرورة النسب المطلوبة للمرأة تتحقق في الصف الأول. يعني إذا كان مطلوب تحقيق شيء من العدالة والنسب المحددة للمرأة في الصف الأول ولم يتوفر الكادر، يعني ما ليس بالضرورة نشافة المخ ويعني إعطاء أي أرقام شخصيات وخلاص الأمر، لا، يعني ممكن تعويضهم في الصف الثاني. إذا كان مفروض في الصف الثاني يأخذوا، إذا في الصف الأول 30%، في الصف الثاني 40%، يدون في الصف الثاني 50%، يعني يعوضون مما فاتوا في الصف الأول، إلى أن يتقدر الناس ويتم يعني تصحيح النقص اللي حصل في المرحلة الأولى في المرحلة الثانية. أما بالنسبة للشباب فأنا شخصيا برضو أؤمن بالتدرج الطبيعي. حكاية تقفيز الناس بلا معنى هذا يعني غير صحيح، وبرضه فيه نوع من الظلم، لأنه الناس كل المفروض يتدرج تدرج طبيعي، وبعد ذاك الذي بذل أخوانه هو يتقدم الصفوف. وهذا أيضا لا يعني أنه التكلس، يعني الذي يوصل المرحلة النهائية وبقى زعيم أو رئيس أو وزير يجب أن لا يعني يجلس في هذا الكرسي يعني دورة أولى ودورة ثانية وثالثة ورابعة، لا، في حالة دي يعني حتى ولو أدى أداء طيب يكفي أنه دورتين يترجل ويفسح الطريق للآخرين. لكن تقفيز الشباب بالصورة الصبيانية اللي كان بيفعلها المؤتمر الوطني يعني أنا بعترض عليه. طيب دكتور، رشحت بعض المعلومات أن الشيخ العسكري في المجلس السيادي رشح رموز ينتمون للنظام البائد. إلى ماذا تدل هذه الخطوة إن صحت الأمر؟ هو هذا يعني السلوك المائل والمنحاز للدولة العميقة ولنظام المؤتمر الوطني والنظام المباد غير مستبعد، لكن على أي جهة بتمثل الثوار، هو إعلان الحرية والتغيير، الجبهة الثورية، الأحزاب الكبيرة كان المعارضة، يجب أن لا يستسلموا للمؤتمر الوطني مثل ما استسلموا في حالات كثيرة. وأنا أضرب مثالين. عندما المجلس العسكري اعترض على أن النائب العام مرشح وإعلان حرية التغيير، واعترض على رئيس القضاء المرشح برضه من قوى إعلان الحرية والتغيير، بمنتهى السهولة يعني هرولوا وأتوا بشخصيات ترضى عنهم المجلس العسكري، وده أكبر خطر. يعني أنت يعني تتمسك، يعني ماذا يستطيع المجلس العسكري أن يفعل؟ يعني أنت لماذا بمنتهى السهولة أول من المجلس العسكري يعترض على شيء أنت تستسلم؟ بعدين ما في شيء يجعلك أنك تخاف من المجلس العسكري. هو المجلس العسكري هو المفروض يخاف منك. أنت صاحب السند الجماهيري، وأنت على حق، وأنت بتدافع عن ثورة، ووراك 35 مليون أسد. فلماذا يعني تستسلم للمجلس العسكري وبمنتهى السهولة وتحاول أن ترضيه وتأتي بشخصيات هي راضية عنه؟ يعني أي شخص المجلس العسكري راضي عنه فلا خير فيه طبعا. ولذلك المفروض تكون في إنما يكون الفوقية على الأقل الندية، لكن الواجب أن يكون فيه الفوقية، لأنه أنت بتمثل الشعب والجماهير حقيقة والثورة، وهو المفروض يشعر بالدونية ويشعر بالانكسار ويستجيب لطلباتك، لا العكس. نعم، معنا في خلل دكتور
في الوعي الثوري بالنسبة للقيادات اللي بتمثل الثورة؟ ما أنا قلت في اختراق وفي مندسين. ويعني مثلا إذا كان هو إعلان الحرية والتغيير اللجنة المركزية يعني فيها 30 شخص، على الأقل بيكون 20 شخص كلهم مندسين وتابعين لنظام الأمن ومطيعين للدولة العميقة، و10 فقط هم الثوار الحقيقيين. أنا أضرب مثال فقط يعني. لكن هؤلاء 10 بنفس صلابة الثورة والثوار إذا امتنعوا ولم يتخوفوا وواجهوا الآخرين بالحقائق، ما هو الذي يدافع عن الباطل هو يعني مهزوز ولا يستطيع أن يصمت، فإذا أنت واجهته وصمت أمامه هو حيتراجع. لكن بقليل من الضغط أنت استسلمت خلاص مرت أجندته. فالثوار الحقيقيين أينما وجدوا في أي لجنة يجب أن يتمسكوا ويجب أن لا يخافوا. وأي دعاوي يقدموها هؤلاء يقولون أنه البلد سوف تدخل في حرب أهلية أو كذا، أنا أقول أن الثورة وصلت مرحلة لا خوف عليها إذا تحولت إلى عمل مسلح، وهذه ليست دعوة للقيام بعمل مسلح، لكن للطمأنة بأن حتى نفرض جدلا تحولت إلى عمل مسلح لا خوف على الثورة ولا على الثوار. سواء كان بالضغط المدني سوف تنتصر وبالقوة العسكرية سوف تنتصر. by evolution or by revolution both في الحالتين الثورة منتصرة لا خوف عليها. الذين يكونوا موجودين في أي لجنة أو في أي اجتماع يجب أن لا يقدموا أي تنازلات. مواجهة المندسين مهما كثر عددهم، مواجهتهم وضغطهم بأشد من الضغط اللي يقدموه إلى أن يتضاعفوا ويتراجعوا وينهزموا ويستجيبوا للعمل الثوري الحقيقي. رسالة أخيرة دكتور صلاح الدومة. أنا رسالتي وجهوا للثوار أينما وجدوا في أي لجنة في أي مكان عدم التنازل والاستسلام للمندسين والمخترقين والممثلين حقيقة للدولة العميقة. هسي ما في عدو رقم 1 الدولة العميقة، مواجهتها، عدم الاستسلام، التمسك، ويعني عدم الخوف من حكاية الحرب الأهلية والوهم الذي يقول هؤلاء المخلوقات الإنقاذية. وكل ما يعترضوا يجب الناس أن لا تهرول لإرضاء أي جسم معروف تابع للدولة العميقة، بل تتمسك. وهزيمتهم سهلة جدا، يعني قليل من الصبر والجلد. المندسين والممثلين للدولة العميقة والمدافعين عن بقية المخلوقات الإنقاذية سوف يستسلموا ويستجيبوا لرأي العقل والموضوعية والعقلانية. شكرا لك دكتور صلاح الدومة أستاذ العلوم السياسية على المشاركة في راديو دبنجة. وأيضا الشكر لمحمد أحمد القيادي في لجان المقاومة بولاية شمال كردفان، وباسط أحمد الطاهر القيادي في لجان المقاومة بولاية جنوب دارفور على المشاركة في راديو دبنجة. والشكر لكم أيضا السادة المستمعين، وإلى اللقاء.